الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله يا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء لقد صدق الله رسوله يا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. إن شاء الله آمنين. سبحان الله. محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. यहाँ बड़ों को जगह दे दो, आपने खेल नहीं है, साइड पे होगा थोड़ा सा बेटा, साइड है थोड़ा जरा बड़े जो बात समझने वाले हैं वो जरा आगे आते हैं, बड़े आगे। فعلم ما لم
عظمة القرآن زنداباد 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 زنداباد. لقد صدق الله رسوله بالحق لتدخلن المسجد الحرام لتدخلن المسجد الحرام إن لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. فجعل من دون ذلك فتحا قريبا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله محمد رسول الله والذين معه والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله
محمد رسول محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا محمد رسول محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل
كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق